ولا ما رحتش كيما تكلم سمير. انا نقدر نقول لك عندنا فريق، انا ماني نشوف، انا كاين ناس كي نقولوا بلي عندنا فريق ودا يقول لك اسمعوا ديروا la pression على بالماضي. لا لا، اسمح لي، احنا الجزائريين كاع قلنا بلي عندنا فريق. دوك كي تسمع في les plateaux محللين. إيه، مش انا ما نتكلمش على البلاطوات الاخرى. مانيش نتكلم على البلاطوهات. ما قلت لك يعني انا في كل مره. قلت لك الناس كيفاش تمد رايه. دوك انا اليوم بالك كاين ناس des consultants، des journalistes راهم يشوفوا فينا، احنا نمدوا راينا، كاين ناس واحد اخرين يمدوا رايهم ثاني. معناتها اليوم انايا راك تشوف بلي عندنا فريق. Non، عندنا فريق، عندنا مجموعه. اليوم عباك انا نهار نحير في حاجه، donc ياك تقول لي هكذا. ما احنا كي نتبعوا راي العام، راي العام واش هو يتكلم؟ كاع يقولوا عندنا فريق. عندنا فريق، اسمع، باش كي نروحوا ندو Coupe d'Afrique. لا لا، ما ندوش Coupe d'Afrique، عندنا équipe جديده. اسمع، دوك فهموا روحكم، سواء عندنا فريق اللي نروحوا ننافسوا على كاس افريقيا ولا ما عندناش. قال احنا نروحوا quart de finale بالك، ولا درنا زعما معجزه نروحوا demi-finale. اليوم مانيش نقول لك انا ندير la pression. اليوم عندنا لاعبين، عندنا مجموعة مليحه، عندنا مدرب اللي عاود رجع المنتخب هذا الوطني، عاود رجعوا للسكه الصحيحه. اليوم من حقنا نطبعوا كمشجعين ولا كجزائريين، من حقنا ان شاء الله نروحوا الى ابعد حد. ان شاء الله، هذا ما يتمناه كل جزائري. علي بن شيخ، هل هذا المنتخب يصل اللي يخليك انت تقول بانه لاعبين عندنا فريق بامكانه ان يذهب الى النهائي على الاقل، ولما لا التتويج بالنجمه الثالثه؟ هل الخليط هذا بين الاسماء الجديدة والاسماء اللي عندها l'expérience و la qualité تاع les joueurs، يعني شخصي فرديا، يعني تحكم بالك واحد بواحد، لانه معك حق لما نشوفوا واحد بواحد la valeur تاع les joueurs اللي عندنا و la valeur تاع les joueurs اللي عند الفرق الاخرى اللي راهي تتنافس باش تدي كاس افريقيا، احنا احسن، لا من الناحية المالية لو تحسبهم شحال يتباعوا، يعني القيمة الماليه، ولا حتى في طريقه. تقدر تكومبارينا مع السينيغال. مع السينيغال، مع مصر. عندنا. نعم، عندنا. est-ce que c'est par rapport les individualités ولا par rapport التاريخ تاعنا وبالاسماء اللي عندنا بين l'expérience و la jeunesse؟ شوف، نبدا لك واش قال خونا سمير، كان يحلل وجبد في التحليل تاعو، جبد qu'il y a eu deux échecs هكذا سمير. Qu'il y a eu deux échecs. انا اليوم نقول لك l'échec الكبير قاعدتك اللي حكموا الكره الجزائرية هما اللي داروا l'échec الكبير، اللي ديسيداو هما اللي داروا échec قد سما. هذه وحده، و quel que soit son rôle اللي ديسيدا، l'échec جاي من عنده ولا من عندهم. ثانيا، lorsqu'on parle de l'Algérie وين لازم تروح، le meilleur exemple او قالوا خونا تا بوركينا فاسو avec peu de moyens. طريب. ويقول لك انا اليوم جيت باش ندي الكاس افريقيا. افريقيا، صح. اليوم في حقهم، وحنا كاع كل واحد يخمم، كاين اللي يقول لك واش عليه نروحوا شغل كي اللي ضعاف، بصح حنا نديروا لهم surprise، واحد اخر يقول لك لا لا، نروحوا en force. En force. المهم dans tout ça l'objectif demi-finale ممنوع الجزائر. سامحوا لي، انا نتكلم معكم كرة القدم، ما نتكلمش انايا مانيش عارف واش مصيفه. demi-finale ممنوع في الجزائر لان عندك لاعبين سيتيتهم. نعم، مستوى. كلش عندك، les moyens financiers. كلش. الدولة الجزائرية دارت كلش، الاخر قاعدتك اوتيل. وحدهم. وحدهم. Tous ces moyens-là، tous ces moyens-là، تقول لي انايا نلحق demi-finale؟ demi-finale ملي كنا احنا بزاوش ولا l'Algérie تلحق ال demi-finale avec والو دينار. اليوم لا لا خويا، اليوم سامحوا لي، انا نتكلم معكم كرة القدم، كل واحد يخمم واش يحب، نتكلم معكم كرة القدم. C'est le football، c'est des objectifs خويا، et quel que soit le joueur et le staff، c'est des objectifs. Le joueur، s'il n'atteint pas le niveau تاعو ou il donne pas pour l'équipe nationale، il se met à côté، et c'est valable pour tout le monde خويا، c'est des objectifs. اهداف. الجزائر دارت كاع هادشي، لاعبين عندنا، راك تشوف ب les doublures و même واحد زياده، puisque c'est 26 باش نروحوا لتما. C'est vrai que كاين مصر، كاين السينيغال، كاين المروك. مروك، مصر، ما كاينين، وهما كاع يقولوا كاين l'Algérie. كيما رانا نقولوا احنا، هما كان يقولوا l'Algérie. هنا واش يهم هنا؟ Quels sont les objectifs؟ Est-ce que si on arrive مثال demi-finale يا سيدي، est-ce que l'Algérie continuera comme ça في ال prochaine Coupe d'Afrique اللي جاية في المغرب et la Coupe du monde 2026 او لا؟ هنا لب الموضوع. هنا لب الموضوع. Si l'Algérie part en finale, et c'est mon souhait, et parce qu'elle a les moyens d'aller en finale. Oui, si elle part en finale, أنا من الناس نقول l'équipe هادية تروح même حتى la Coupe du monde 2026. نقولها لك من درك، même من la Coupe d'Afrique اللي جاية في المغرب، واش عليه تروح هاد l'équipe ل 2026 la Coupe du monde. Mais s'il y aura un mauvais، بعيد الشر، mauvais résultat، est-ce qu'on doit continuer comme ça؟ هنا ال point d'interrogation. انا suis contre personne، نهضر ال football كيفاه ي fonctionner. C'est comme ça ال football fonctionne. كيما دوكا تجيب tel ou tel joueur او تجيبو يلعب même او يلعب في un club مليح لهيه، il donne pas، il donne pas، il donne pas، est-ce qu'on le maintient؟ Non. On va pas le maintenir بالسيف. هذا ندفعوه، نقولوا له ولي يلعب مليح، نديروا له ندفعوه بالتقاول. ما يصلحش، ما يصلحش. يعطيك الصح. ولا هاد ال joueur او يدور، bien sûr نزيدو نقعدو موراه. C'est هكذايا، parce que avec tout ce qui se passe، يكذب عليك، عندنا on a tous les moyens. كاع les ingrédients. On est préparé pour tout sur le plan psychologique. قال بالك تكلموا مع les arbitres، ممكن كيما راكم تقولوا والو، je ne crois pas. انا هذا السينما هذا فيلم سكاتش قديم. Les joueurs sont préparés، ال staff متحضر لهذا الشيء، les joueurs كيف كيف، ما يخصهم والو. كاع les moyens كاين. كيف هذا on arrive en demi-finale؟ demi-finale سيتيتو نتوما من شحال؟ من 80 ل 90. من الثمانينات. من 90 حتى ل 2014. لا، بعد لا 90 ومن بعد 90 2010 ما لحقناش. ما واش عليه، بصح لحق demi-finale. لحقنا. اي، ça veut dire demi-finale pour l'Algérie c'est ما كانوش عندنا les joueurs هذوما. ماشي ما كانش عندك les joueurs، est-ce que كان عندك sur le plan financier؟ في 2010 كانوا عندنا. لا، اللي نقول له من 90، من 90 كي حبسنا في la finale، من 90 ورواح جزنا هذيك la période تاع la décennie noire. ماشي هذيك اللي يهمك رضوان. est-ce que في 90 كيما راك تقول كان عندك سيدي موسى كيما راك؟ ما les moyens. Est-ce que sur le plan financier كانوا عندك كيما؟ كانوا يفواياجيو مع الشعب. Est-ce que تبات في اوتيل وحدك؟ Est-ce que هادو؟ وانا je suis pour كاع هاد les moyens، parce qu'un joueur à ce niveau-là لازم له هاد الشيء هذا. On est d'accord. وهذه اللي انا je vois notre équipe minimum finale، ما كاش حاجة اخرى. امين، باش نروحوا لاخر تصريح. كاينه حاجة مهمة يا رضوان لازم نتكلموا عليها اليوم، كي نتبعوا راي العام، الراي العام الجزائري اليوم. حنا واش الحاجة اللي خلاتنا نتكلموا هكذايا؟ وشنو هي؟ Bon، كل واحد ورايه. انا اليوم قلت لك بالفريق هذا نقدروا نروحوا بعيد، نروحوا finale، هذه minimum كما قال سمير demi-finale. Donc كل واحد ورايه. طلب مدرب المنتخب الوطني المغربي لكرة القدم وليد الركراكي من اللاعبين المحترفين عدم خوض أي مباراة بعد فاتح من يناير المقبل، ذلك لتفادي الإصابة أياما قبل السفر إلى الكوت ديفوار لخوض نهائيات كأس إفريقيا. وفي هذا الصدد لن يخوض سليم أملاح مباراة ناديه فالنسيا ضد فياريال بسبب رفض وليد الركراكي. من جهة أخرى، شهدت لائحة فريق غالاتا سراي غياب الدولي المغربي حكيم زياش ولحساب نهائي كأس السوبر التركي الذي كان سيجرى في مدينة الرياض السعودية قبل أن يؤجل. من جهة أخرى، غاب الدولي المغربي نايف أكرد مدافع ويست هام الإنجليزي عن عدة مباريات لفريقه في الدوري الممتاز. شكرا على حسن المتابعة.